السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ وفيديو جديد من قناتكم قناة الكابتن. قبل بداية الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك فضلا وليس امرا عشان يوصلكم كل الحلقات الجديدة والمميزة. هنتعرف النهاردة على موعد مباراة الزمالك القادمة ضد فاركو في الجولة التاسعة من الدوري المصري 2025، وكمان هنتعرف على القنوات الناقلة وتوقيتات المباراة. بيختم نادي الزمالك مشواره في الموسم الحالي من الدوري بمواجهة نظيره فاركو، وذلك بعد فوزه على بتروجيت في الجولة الماضية بنتيجة 3-1 وفوز الأهلي على فاركو بنتيجة 6-0 وحسم لقب الدوري، ليدخل الفريقان مواجهة قوية ومرتقبة. وسوف تنطلق صافرة بداية المباراة في تمام الساعة 6 مساء بتوقيت تونس والجزائر والمغرب، و7 مساء بتوقيت ليبيا والسودان وفلسطين، و8 مساء بتوقيت مصر والسعودية والعراق وقطر واليمن والبحرين والكويت وسوريا والأردن، و9 مساء بتوقيت الإمارات وعمان، وذلك يوم السبت الموافق 31 مايو الجاري 31/5 الجاري اللي هو بكرة. وسوف تنقل المباراة عبر قناة ON Time Sport الناقل الحصري للبطولة. وما تنسوش توقعاتكم للمباراة في التعليقات. وكان معاكم الكابتن، واشوفكم في فيديو جديد. مع السلامة.